بسم الله الرحمن الرحيم. طلاب الأعزاء في مساق سيكولوجيكال تيرمينولوجي، طلبة الماجستير، معكم الأستاذ الدكتور ياسر أبو هدروس، أستاذ الصحة النفسية بجامعة الأقصى قسم علم النفس. محاضرتنا اليوم إن شاء الله هتكون عن انتقاء العينة، وهي المحاضرة السابعة في هذا المساق. العينة معناها sample، sampling انتقاء العينة. هناخد التعريف for the sampling، definitions معناها تعريف. Sampling is the process of selecting. انتقاء العينة هو عملية لاختيار. process معناها عملية، selecting انتقاء أو اختيار a representative group from the population under study. إذا عملية السامبلينج هي عملية أو عملية انتقاء لمجموعة من الأفراد representative ممثلة للمجتمع الدراسة اللي هو بنسميه population under study اللي هي العينة أو الدراسة المستهدفة. هذا الكلام احنا بناخده عادة في الريسيرش ميثودولوجي في مناهج البحث. اليوم احنا هناخد أهم المصطلحات السيكولوجية المتعلقة بالريسيرش ميثودولوجي، خصوصا في عملية السامبلينج أو في عملية انتقاء العينة. هنتحدث كمان شوي إن شاء الله على kinds or types of sampling اللي هي أنواع العينات. The target population is the total group of individuals from which the sample might be drawn. Target population اللي هو بنسميه احنا مجتمع الدراسة الأصلي أو المستهدف is the total group اللي هو المجموع الكلي لمجموعة الأفراد of individuals معناها أفراد from which the sample اللي إحنا بنسحب العينة منها. The sample might be drawn اللي إحنا بنسحب منها العينة. يبقى صار في عندي اثنين من المصطلحات المهمة جدا اللي هي target population مجتمع الدراسة الأصلي، في عندي individuals اللي هم الأفراد، في عندي sample اللي هي العينة. A sample is the group of people who take part in the investigation. التعريف آخر للعينة بقول لك والعينة هي مجموعة من الأفراد أو من الأشخاص who take part in the investigation اللي هم بيشاركوا take part أو هم بيكونوا جزء من الدراسة أو الستدي أو the investigation اللي هو البحث. The people who take part are referred to as participant. احنا بنسميهم عادة المشاركين or the participant اللي هم اللي بيشتركوا في عينة الدراسة. Generalizability اللي هي القابلية للتعميم. To generalize the results إنه إحنا نعمم نتائج الريسيرش بنسميها generalizability القابلية للتعميم، وهو أهم هدف من أهداف الريسيرش or psychological research when we do it، خاصة لو كان quantitative research إذا كان بحث كمي. Generalizability refers to the extent to which we can apply the findings معناها results أو النتائج بتاعت الدراسة of our research to the target population we are interested in. إذا generalizability القابلية للتعميم بترجع إلى أي مدى to what extent يعني إلى أي مدى إحنا بنقدر نعمم النتائج أو بنطبق النتائج اللي بنحصل عليها في الريسيرش على مين؟ على التارجت population، على مجتمع الدراسة الأصلي اللي إحنا مهتمين فيه. وهذا الكلام أنتوا برضو درستوه في مناهج البحث، قديش أنا بقدر أعمم نتائج دراستي من العينة اللي أنا استمديتها من مجتمع الدراسة، قديش بيكون في عندي ثقة في نتائج وفي دقة نتائج هذه الدراسة. The purpose of sampling. شو الهدف أو الغرض من عملية الانتقاء العينة؟ In psychological research في البحوث النفسية
We are interested in learning about large groups of people. كتير احنا بنهتم ان احنا نتعلم او نعرف اشياء عن المجموعات الكبيرة من الناس who have something in common اللي عادة بيكون شائع عندهم شيء معين او سمة معينة بنحب احنا ندرس هذه السمة عندهم. We call the group that we are interested in studying our target population. احنا بنسمي هذه المجموعة الأصلية اللي احنا مهتمين بدراسة هذه السمة عندها التارجت population أو المجتمع المستهدف الأصلي أو العينة الإجمالية بنسميه مجتمع الدراسة. The population of the study. In some types of research في بعض أنواع البحوث the target population might be as broad as all humans. يعني ممكن يكون التارجت population مجتمع الدراسة بيتعلق بجميع أنواع البشر يعني مش ما بيخص فئة معينة. But in other types of research لكن في أنواع أخرى من البحوث the target population might be a smaller group. ممكن يكون مجموعة أصغر من الهيومنز والهيومنز such as teenagers اللي هم المراهقين or preschool children اللي هم أطفال رياض الأطفال ما قبل المدرسة or people who misuse drugs الناس اللي بيسيئوا استخدام المخدرات. misuse drugs بيستخدموا الدراجز بطريقة سيئة. It is more or less impossible to study every single person in the target population. كتير صعب علينا أو مش من الممكن less impossible يعني صعب كتير إنه إحنا ندرس كل شخص في المجتمع الأصلي أو مجتمع الدراسة الأصلي. So psychologists عشان هيك الأخصائيين النفسيين select a sample اختاروا عينة or subgroup أو مجموعة فرعية من مين؟ من التارجت population of the population that is likely to be representative اللي ممكن تكون ممثلة تمثيل صادق للتارجت population of the target population we are interested in. وهذا كتير شيء مهم جدا في انتقاء العينة. قديش بتكون العينة representative ممثلة لمجتمع الدراسة قديش بتكون النتائج عندي أكثر دقة في our research or your research. This is important because we want to generalize from the sample to the target population. هذا الاشي كتير مهم جدا عشان احنا نقدر نعمم generalize اللي هي عملية تعميم from the sample نعمم من العينة اللي احنا انتقيناها لمين؟ لمجتمع الدراسة حتى نستطيع تعميم نتائج الدراسة من العينة لمجتمع الدراسة الكلي اللي هو target population. The more representative the sample قديش العينة بتكون أكثر تمثيلا لمجتمع الدراسة the more confident the researcher can be that the results can be generalized. قديش إحنا بنعطي ثقة للبحث وقديش بنعطي ثقة للنتائج the results واللي بنقدر فيما بعد إحنا إيش نعمل لها generalization أو تعميم. One of the problems that can occur when selecting a sample from the target population is sampling pairs. أحد المشكلات المشكلات اللي ممكن تحصل أثناء اختيار العينة selecting a sample معناها انتقاء العينة from the target population من مجتمع الدراسة الأصلي is ما يسمى sampling pairs اللي هو تحيز العينة وهذه أخطر مشكلة بيواجهها الباحث في انتقاء عينة الدراسة من التارجت population. Sampling pairs تحيز العينة refers to بيرجع إلى situations where the sample doesn't reflect the characteristics of target population. بيرجع للظروف اللي ممكن العينة ما تقدرش تعكس أو ما تقدرش تمثل characteristics اللي هي السمات أو الخصائص بتاعت مجتمع الدراسة target population. There are various sampling methods.
في عندنا كتير أنواع مختلفة من انتقاء العينة. The one chosen will depend on a number of factors. طريقة الانتقاء لهذه العينة بيعتمد على depend on، يعتمد على مجموعة من العوامل أو المتغيرات such as time كعامل الوقت المتوفر لدى الباحث and money اللي هو توفر الجانب المادي والمال في إجراء البحث. وهذه الشغلات كتير مهم جدا يراعيها الباحث في انتقائه لعينة الدراسة.